عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأن ما في محل ننشر، والغسيل بيكون بده كتير وقت تينشف. مع ها electric rack بتنحل المشكلة كلها، لأنه منشر على الكهرباء بيحمى وبيعطي حرارة بين 50 و 55 درجة تينشف التياب بسرعة، وهيك بصير فينا نحط وننشر غيرهم بوقت كتير قصير. يعني بيغنينا عن النشافة يلي بتاخد محل، أما هالمنشر فينا ننقله بالبيت محل ما بدنا، قوي ومتين وبينضب، يعني ما بياخد محل. ها electric rack فيكن تحصلوا عليه ب 135 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. فيرونا Stop Age Cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، ماركة بلجيكية بتساعد على إزالة التجاعيد، المحافظة على شباب البشرة، بتشتغل على راحة العضلات وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. مكونة من كولاجين، إلاستين وفيتامين C، بتساعد على توحيد لون البشرة، إزالة التبغيت، وبتعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة أقل شيء 10 سنوات لقدام. Stop Age Cream فيكم تحصلوا عليه ب 69 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلاً، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. Cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من polypropylene وبتحصلوا عليه ب 35 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير ناس بحبوا يخبزوا خبزاتهم بالبيت وبطريقة هينة وسريعة. هال sage maker مصنوع من مواد ما بتلزق أبداً، فينا نعمل عليه مش بس خبز، فينا نحضر مناقيش زعتر، جبنة، لحمة بعجين، وحيلا شي بيخطر عبالنا بده فرن. وإجمالاً تنعمل خبز بالفرن بدنا فرن بتوصل حرارته ل 900 درجة، وهيدا الشي مش وارد بالبيت إلا مع هال sage maker. فينا نعمل كل أنواع الخبز ومشتقاته عليه بطريقة صحية وكتير سريعة، وزنه خفيف وفينا ننقله وين ما بدنا، ومصروفه كتير قليل نسبة لسرعته. أكيد مكفول وفيكم تحصلوا عليه ب 112 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. كلنا منحب ناكل تبولة، بس منعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما إلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما بينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والاهم كمان انه ما بقى نعرض ايدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالادوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 Second تبوله بتفرم البندوره من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كثير قاسية مثل المكسرات، وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون اي مجهود، باصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 Second تبوله مكفوله لمدة 2 سنين، وفيكم تحصلوا عليها ب 52,000 ليرة. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هديه. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.